مثل هن عم تقول إنه رح تموت. ما رح تموت. أنا ما بدي إياها تموت، أنت كمان رح تموتي؟ ما حدا رح يموت حبيبي، هاي الحرب رح تخلص وكلياتنا رح نرتاح. تعال. نحن رايحين اليوم المساء لازم نلتقي فيه ومرافقه بالجامعة، رح يعملنا تاكسي على بيروت. كان بدي استنى جوزي يرجع من شان خبرك، بس اليوم بالليل مسافرين. بحبك. اشتكي مدام حليمة مات، قتلوهم بالجراج. ما فينا نعمل شيء هلا، لازم نستنى لتحتم. بس مدام حليمة ما رح تقدر تستنى. ما لازم تقولي لها شيء، مو لازم تحس بشيء، سمعاني؟ شو صاير برا اليوم يا بنتي؟ العالم اللي برا ما عاد يسوى فرنك. ماما! تعالي انتبه عمو يارا عليا. هذا البيت بيتي وما حدا بيطلعني منه، ما حدا، فهمتي؟ يلا روحوا. اتركوني! اتركوني!